كيف كان صار لا تكونوا بألف خير حتى نجاوب فيديو اليوم اللي يحكون عن أصوات الأكل الحقيقي هاي كريسبي والفانوس بروستد والبطاطا المقلية. قبل ما نبلش استنونا لايك وشير وسبسكرايب وتضغطوا على الزر لكم كل جديد ويلا نبلش. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا وأخيرا بسم الله. حبة وعلى حبة
يخرب صاركم مبسوطين فيديوهاتي قبل قريبة قناة زاهد تي في أفلام جديدة مسابقة الآيفون وصل 150 مشترك نعمل الفايز. تسلم أخي زيد. تسلم.
وهيك تكون أكلت صحني كامل وأخي استسلم. والله يكون الفيديو عجبكم، لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، تضغطوا على زر الجديد. باي.